أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ففروا إلى ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم